هنايا غادي نعاود ليكم على ولدي اللي ضاع في النقاط ديالو، حيت ماشي ولد المنطقة. أنا أم بسيطة، ما عندي لا ظهر لا معرفة، غير القلب عامر وحلم واحد اللي كان عندي، ولدي يقرأ ويطلع من الحفرة اللي أنا فيها. خدمت سنين في ديور الناس، نوض قبل الفجر ونرجع مع العشاء، كنمسح ونطيب ونسمع الإهانة ونسكت، غير باش نوفر لولدي كتاب وكراسة ومحفظة باش ما تحملوش عقدة النقص. منين كان صغير كان مختلف، ما كانش كيلعب بزاف، كان كيسول بزاف، كان كيسهر بالليل ويقرا، وانا كنشوف فيه واحد المستقبل في الحياة. كان كيقول لي ماما غير صبري غادي ننجح ونبدل كل شيء ان شاء الله. كنت كنضحك ونخبي دموعي، ما كنتش كنبين ليه الضعف ديالي. كبر وكل سنة كان كيزيد يجتهد. الاساتذة ديالو كانوا كيشهدوا ليه بالذكاء، ولكن ديما كيبقى ولد المراة الخدامة. جا.